خبز التورتيلا، ودي الوصفه اللي انا خسيت عليها نص وزني. كنت باكل منه رغيف كل يوم وانا عامله دايت، بيشبعني لفترات طويله جدا، وبالتالي كنت بخس من غير اي حرمان ولا احساس بالجوع. طول الوقت كنت بحس ان انا شبعانه، لان العيش مصنوع من حبه القمح الكامله بكل الفوائد اللي فيها من جنين قمح ومعادن والياف. فبجد هو من احلى انواع العيش للتخسيس، من غير بيض ولا منتجات البان. الطريقه ابسط من البساطه، والطعم خطير، والشبع رهيب. كالعاده هقول لكم جربوا واحكموا انتوا بنفسكم. ما تنسوش حبايبي تشتركوا في القناه علشان ما يفوتكوش الفيديوهات الجديده اللي بنزلها، وشاركوا الفيديو مع اصحابكم علشان كلنا نستفيد. يلا بينا بقى مع بعض نشوف المكونات وطريقه التحضير. مبدئيا الدقيق اللي انا هستخدمه معاكم النهارده هو دقيق قمح كامل سنبله الفرات. ودي يا جماعه بنعملها مع بعض كده سلسله لوصفات العيش اللي بالقمح الكامل اللي بتتباع في السوبر ماركت والافران. بس طبعا مشكوك في امرها ان هم فعلا مستخدمين دقيق قمح كامل اصلي ولا لا، الغني بجنين القمح والمعادن والالياف. عشان كده انا بعملها معاكم، نعملها احنا بنفسنا في البيت صحيه وضامنين وواثقين انه فعلا دقيق قمح كامل. معايا كده كوب معياري كبير، هنزل عليه بمعلقه صغيره من الخميره الفوريه وممكن تستغني عنها. حطيتها النهارده كده في الوصفه تدينا طعم العيش. عيش التورتيلا عموما انا بعمله من غير خميره خالص، ولكن في ناس كل مره بتقعد تكتب لي طب ليه من غير خميره. حطيت لكم النهارده اهو خميره، مع نص معلقه صغيره من العسل علشان تتفاعل، رشه ملح، معلقه كبيره من زيت الزيتون، وننزل بالميه للعجن. لازم عجينه عيش التورتيلا تبقى عجينه طريه سهله التشكيل والتعامل، لكن ما بتلزقش في الايد. انا عامله يعتبر كميه بسيطه جدا، اعتبروها كتجربه ليكوا. جربوا العيش، لو عجبكم ابقوا ضاعفوا المقادير المره الجايه واعملوا كوبايتين وثلاثه كمان من الدقيق. المهم ان انت توصلي لقوام عجينه طري سهل التشكيل. بس كده هسيب العجينه تريح لمده لا تقل عن نص ساعه. كل ما سبتي العجينه تريح في عيش التورتيلا هي برضو تريحك جدا في الفرد. كده انا سبت العجينه تريح لمده مثلا نص ساعه، ساعه الا ربع، تضاعف حجمها زي ما انتم شايفين كده. يلا بينا ننزل الهواء ده منها ونبدا نشكلها مع بعض احلى عيش تورتيلا. وفي المكان اللي هفرد فيه العيش هحط كده رشه من دقيق القمح الكامل. ممكن برضو تفرديه على رده لو حابه. واخد كده قطعه العيش، اظبط الاول شكلها وبعدين ابتدي افردها. عيش التورتيلا عموما كل ما فردتيه بسمك رفيع يطلع معاكي احلى واخف كده. يمكن دي اول مره احط خميره في عيش التورتيلا بناء على طلب ناس كتيره قوي. النهارده حبيت اعمل لكم بجد وصفه بالخميره ونشوف كده الفرق في النتيجه النهائيه مع بعض. كده انا وسعت رغيف العيش زي ما انتم شايفين. هقصه بقى بحجم الطاسه اللي انا هسوي فيها. قصيته بالشكل ده. تعالوا بقى نشوف سمك يا جماعه الرغيف، شايفين كده تحفه. وسيبيه على جنب عبال ما نفرد باقي كميه العيش اللي معايا، نرجع نسوي من اول رغيف. ادي القطعه الثانيه. هفرد باقي العجينه اللي معايا كلها بنفس الطريقه دي. مش هتطلع معانا على فكره رغيفه عيش كتيره، لان هي كوبايه واحده. زي ما قلت لكم من البدايه اعملوها كتجربه. كده انا حطيت الطاسه بتاعتي على النار لغايه لما تسخن عشان ابتدي انزل فيها باول رغيف عملناه مع بعض، لان ده خلاص ريح. اهو يا جماعه انزل كده بالرغيف واخلي النار متوسطه الحراره، لا هاديه جدا ولا عاليه جدا. هتلاحظي طبعا انه في التسويه بيعمل فقاقيع معاكي من الهواء، وده طبيعي قوي لانه اصلا فيه خميره، وكمان سيبناه يريح بعد ما فردناه. شايفين يا جماعه؟ شايفين بينفخ ازاي؟ بسم الله ما شاء الله. تعالي نقلبه على طول على الوش التاني. ما بتسيبيهوش على ناحيه معينه فتره طويله، بتفضلي تقلبي فيه على كل وش شويه لغايه لما يستوي وياخد معاكي لون ذهبي كده بسيط جدا من الناحيتين. خلي بالكم ما تطولوش عليه في التسويه لانه هينشف معاكي. خلاص كده يا جماعه انا عايزه اقول لكم ان الرغيف ده استوى، اخد لون كده من الناحيتين ونفخ ودخله هوا زي ما انتم شايفين. خلاص هطلعه واغطيه على طول بفوطه. هنزل بالرغيف التاني بنفس الطريقه، درجه الحراره زي ما هي من متوسطه لعاليه، ما بتبقاش هاديه. هتلاحظي برضو بيعمل معاكي فقاقيع من الهوا وبيبدا يفتح.
حقيقي من انواع العيش اللي ما بتاخدش في التسويه كلها على بعضها دقيقتين، وممكن بقى تعملي لنفسك منه كميه كده مره واحده وتشيليها في الفريزر تطلعي على التسخين والاكل على طول، ينفع جدا عادي. ده معايا بيكون شكل العيش النهائي. بسم الله ما شاء الله على الطراوه بتاعته، بجد يجنن. اهم حاجه بعد التسويه على طول تحطيه في كيسه وتقفليها علشان يفضل معاكي طري، وعادي تعملي كميه وتشيليها في الفريزر هيفضل معاكي زي الطازه عادي جدا مفيش مشكله. طبعا الكميه اللي انا عملتها زي ما شفتوا معايا كده طلعت لي 4 رغيفه. الرغيف الواحد هيوصل سعراته ل 120 سعر حراري، ممكن تاكلي نصه ممكن تاكليه كله زي ما انت عايزه. بيشبع شبع رهيب. خلاصه حبه القمح نفسها كلها بالفوائد بتاعتها، عشان كده هو بيشبع جامد جدا. اهم حاجه تاكلي جنبه بروتين كويس وخضار، واشربي قبليه كوبايتين من الميه علشان تستفيدي بكميه الشبع اللي هو هيحسسك بيها. جربوه وقولوا لي رايكم. خليني بقى افكركم بمجموعه الوصفات اللي عملتها معاكم في القناه الفتره اللي فاتت باستخدام دقيق القمح الكامل. اول وصفه وهي القرص. وصفه القرص دي انا كنت عاملاها ميكس ما بين قمح كامل وشعير، لكن ينفع تعمليها بقمح كامل بس مفيش مشكله. كانت طالعه طريه وخطيره، وحشيها بالجبنه، شويه بالجبنه وشويه بالتمر. سعرات القطعه قليله قوي، ممكن تاكلي قطعتين فطار او عشاء او سناك. تاني وصفه معايا وهو الفايش الصعيدي او فايش الافران. عملته معاكم بدقيق القمح الكامل وبس من غير بيض ومنتجات البان. عجينه سهله جدا، كل الموضوع ان هي محتاجه بس شويه عجن علشان يطلع معاكي الفايش جميل زي اللي بتشوفيه كده في الافران والمخابز. تحفه، وسعرات القطعه قليله قوي قوي لدرجه ممكن تاكلي منها بالست قطع في الوجبه كبديل للعيش. تدهني كده عليه الجبنه، خطير بجد تحفه. الوصفه اللي بعد كده وهو طبعا العيش المنفوخ على الطاسه بدقيق القمح الكامل. عملته معاكم مرتين، مره بدقيق القمح الكامل اللي هو سنبله الفرات، ومره احنا عملنا مع بعض دقيق القمح الكامل في البيت، طبعا من غير بيض من غير منتجات البان، على الطاسه من غير فرن، بيجهز في دقايق وبينتفخ. كل العيش انتفخ معايا ولا واحد كان هابط ولازق في بعضه. طبعا كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لسه هنعمل مع بعض ان شاء الله حاجات اكتر واكتر. شجعوني واستنوا كل الجديد.